الرحيم بالأسماء الحسنى والصفات العلى وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أحبتي في الله، مجتمعي الأكارم، يا ورلق بوسيسا، أهلا بكم ومرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه والله ورنا قبو سيسا بجرتني توبا قبليين إسلاما الراتنا بكتني بكي جرتني إدو سينات لغا سينا لغا هيوتا لغا علماءوتا بيجي شيخ عثمان بو سيسا بيا شيخ محمد بوسيسا بيا علماء شيخ عبد الرحمن بيا علماء الدنيا بما تشاترتي أن عالم الرا تاريخ سيبر بعد ما جرو وما أدراك ما لقى بوسيسا أبان كيس جرو في بيخدوبة. الله أكبر. علماء تخينيا والرأسي درة دبر الفردوس ربي آخنو دوبا الرا قيان الرا خوني قيا تاريخا لغبو سيساتي قبيتاي الرا ولقبمني الرا خاسم ولقبمني خوني درسات لغبو سيسا شيخ عثمان تشي محمد بو سيسا